صباح الخير عليكم المشاهدين والمشاهدات ديالي. خالتكم كلثوم الرحمانيه بغات تشارك معكم. غادي تدوز الشطابه على الدار ان شاء الله. يعني راني كنفيق في الصباح، غادي نعاود لكم كيفاش كنفيق في الصباح. راك عارفين الفضول، الفجر بالسلامة والرحمه. يعني راه 5 الصباح تقريبا، كاع 4 خاصني نوض، خاصني نحيد ال commande ديال الخبز هو الاول ديال الناس اللي انا خبيز اللي كناكل فيه خبيز. من بعد نحيد الخبز، كنوجد الفطور اللي غادي للخدمة ولا اللي جالس في الدار، نوجد الفطير نحطو نغطيه. من بعد نخرج البهيمات ديالي كنسد عليهم في الزريبه، غنشاركهم معاكم. كندير الماكلة حاشاكم، ما نقولهاش كاع، كيقولوا الانسان البهيمة زينة الحماره، ندير ليها الماكلة ديالها نشربها. دابا عرفتي شحال في الساعة؟ باقا يلاه 7 الصباح، 7:30. خاصني هادشي غادي ما تكون 9 تنحيد هاد الامور كاملة ان شاء الله، وغادي ندوز الشطابه على الدار وغادي نتوايي داكشي، وغادي نتشارك معكم الروينه اليوم ديال الدار ديالي. غير الغبرة وغير فم الباب، دوز بنادم من الزنقة يبان لك فم الباب مزيان، قال لك تضرب على الباب تشوف قاع البيت، تضرب على الباب تشوف المراة، تضرب على الباب تشوف الكوزينة، تضرب على الباب تاكل ما كلتي في كرشك. راه الا كان فم الباب مرون عرف القضية مرونة، الا شتي الباب مرون عرفت الطياب تا هو هكاك. خاصني نتوايي داكشي نقادو على حقه وطريقه. وهانا المشاهدين خالتكم كلثوم والروينه ديالها، راني غنقاد معكم الشطابه اللي انا غادي نعقد تاع زمورت باش ندوزها على الدار ونشطبها ونقادها وندير لها واحد الشطيبه فاعله تاكا. وخالتكم كلثوم الرحمانيه، و abonner و j'aime وموينتي وناري. واش نغوت تاني ندير بحال داك الفيديو كنقول لهم وناري نتوما كليكو على قليب وانتوما ديروا partage، هضروا على خالتكم كلثوم، نتوما دخلوا ما تهضروا عليا انايا كاع، ما تهضروا عليا ما والو. راه وقيلا غادي عقلي غادي يخرج كاع، ما غنقول شي حاجة اللي كاع ما خارجه السيطرة. نتوما جات عندك صاحبتك تقول لي شوفي راه واحد كلثوم الرحمانيه، دخلي partage للفيديوهات. عندك شي واحد في قناة عنده تا داير قناة، ارحم لك والدي لما دعم هذيك المراة، الله يجازيك بخير. وانت راه ولفتها، راه يمكنش اللي انا نتبرق عليها. غير ما حيدوا مالي اليوم مالي اليوتيوب، حيدوا اليوتيوب او لا مالي التيك توك، حيدوا التيك توك. الفيسبوك كنبيع فيها نلوح فيها مرة، انا التيك توك نلوح فيه بالزربه من تما، نمونطي ما والو. فيسبوك كذلك، اليوتيوب قاصح شوية، تقدر تخرج السيطرة، تقدر تبيني شي حاجة ما خاصهاش تبان. كاين شي حوايج ممنوعين في اليوتيوب. حنا راه قرينا وتقريبا 5 سنين هادي، المهم واخا نكون الناس حفروا البال وجبدوا الماء. يا معني انا شاد صراحتي ندير شي حاجة خايبة، حاجة عيب، لا والله الا تابعها دقه دقه. شحال من الزروبه زعما راه كنقول فيها راني حقا والولد باغا نشد من الصباح، ولا باغا ندير شي حاجة، ولا من اساس الفلوس باش نكونوا واقعيين. ولفتها وولفتكم ولفت نجمع معاكم، وكيحصل ليا الشرف. كيجيو هاد العطل، كيجيو وليدات من اكادير، كيجيو من الرباط، كيجيو من مراكش، كيجيو واه واش تي اللي دايرة القناة، واه وغادي نمشي نقول لهم عرفتي مرات القناة راه مشينا عندها معاك دايرة حليوات ودايره خبيز، وكيجيو عندي الدراري الصغيورين كيشريو من عندي وداكشي. نسوفري راسي الراجل الله يرحمه ويوسع عليه ويجدد عليه الرحمات هنا ولهي. هو كان برحني، كان مخيرني، كان ما يسول فيا، كان ما يشك فيا، زوين ولد معاه وليدات زوينين. نحمد ربي ونشكره. اقسم لكم بالله هذا الفيديو انا مشاركة معاكم ماشي على اساس الروينه، على اساس هاد الهضرة اللي كنقول لكم. راجلي الله يرحمه ويوسع عليه كان جدد عليه الرحمات في الصباح وعشية اي وقت. انا خلى لي التريكه صالحه، راح يكذب عليك الكاذب يموت راجلك وخلى لك التريكه مفلسه، راه ما تعيشيش حياتك طبيعية، راه ما تعيشيش حياتك هانيه. ومهما ذلك خلى لك النقره الصافية فاش تعيشي، قد جات الفلوس قد ما جاش قد ما عندناش. وليدي خدام على الوقت، دابز مع الزمان، غا في العروبية هنايا البنية باقا عندها الباق، باقا كنتحان كندير معاها، راه عندها الباق والداعه وليا معاها. الله ينجحها وينجح امه محمد ووليدات كاملين يا ربي، كاع اللي ناوي شي حاجة وناوي شي خدمة الله يسهل عليه. وباش نعاود لكم تاني، البنية اللي كانت معاوناني تزوجت مسكينه، انا طالبه لها التيسير، وانا طالبه لها البركه، وانا طالبه لها الزكاه، وانا طالبه لها في المحطة يديها تلقى البركة مع دوك الناس، ناس مزيانين وتا هي زوينه، واللي خلات تمشي في فنجه وتجي فنجه. انا طالبه ليها كيف نسال ما بين السنان، الله يحفظها كيف نسال ما بين السنان. وانا الدعوة اللي خلاتهم ليا ام حبيبه، الله يحفظ، حنا كنا كنشعفوا وكنا كندعيو، وامس عليك رسول الله، والحمد لله يا رب العالمين. هذه خالتكم كلثوم الرحمانيه، راه كندعي مع وليداتي وكندعي مع وليد، راه اللي فيه شي بليه الله يصيفطها ما عرفت فين، الله يلوح الخلا، والله يهديه، الله يسوق بيه، الله يقود بيه، الله يردو من الشق اليقين، والحمد لله يا رب العالمين. هادشي اللي كنقول. السي اسماعيل ولد دكاله، راك عيطتي ليا وعطيتيني وقت واتصلتي بيا وقلتي لي كلتم راك باغية العوين وباغيه العوين وبزاف، وراك بغيت راكي تاع العنايه. ما نكذبش عليك، انا راه اللي شتي تمانية راه كاين شي حاجة كثار منه، الله يستر. شكون واقعيين. عزيز عليا نوض بكري، عزيز عليا نخدم ولادي، راه ماشي ما تراجلي. قلت موينتي، قلت موينتي من وحده من زمان خطاني. ايه كتافك كيتعراو وكتولي في الهضرة وفي الكلام، وانتي ما نكذبش عليك درجاتني الدمعة في عينيا ودي المشاهدين، ما نكذبش عليك. كنبغي نخدم، كنبغي نخدم، وبغيت نوصل، باش نكونوا واقعيين، بغيت نخدم وبغيت نوصل وبغيت نوصل الامانة اللي خلى ليا المرحوم الله يرحمه. اشنا هي الامانه؟ ولدي جوجته باقي مسكين ما خدامش، ماشي كنطلب انا باش تقول لي الحقه ولدك ما خدامش، خدام بعرق كتافو، اي خدام كيدور الصرف الحمد لله، ما خصناش ما عندناش، غاديين مع الزمان. انا باغا نوصلوا لواحد الكمال اللي كملوا الله ان شاء الله يا ربي. والبنية اللي انا شاده في الركيزة ان شاء الله بغيت نلحقها حتى هيايا. راه الانسان اللي خلى لك واحد الامانة وخلى لك واحد الوليدات، راه ما تخليهمش مشردين، راه ما تخرجيش تمشي. انا راه كنخرج انا ها بنقرها نزلت العظم، راه باقا كاع ما لحقت نزلت العظم، تنقول واحد دوار ولاد موسى ولا دوار ولاد بن عنو، كنعيط اندرا فقتي، اندرا اش درتي، اندرا اش كاين، اش نهار لا طول حتى كنرجع، وانا التليفون ما كيفارقنيش، وما خاصنيش نبات في شي بلاصة الا بيتتني الظروف. دابا اكثر ولات عندي واحد المسؤولية شوية زايدة، ما نباتش، عندي خديمه، وزيدون خاصني نخدم. انا عزيز عليا نخدم، تلاحيت الطياب. انا اصلا حنا الجدره ديالنا والاصل ديالنا كيطيب، الذكور اللي الطياب كيعواجو، كيف ما يكون مو الطياب نطيحو فيه، بقرة، دجاج، شوا، كسكاس مبخر، كسكسو، اي حاجة. اليوم هذا الفيديو انا شاركته معكم ودي المشاهدين، وبارطاجوا ليا اللي خلاو الدراري، بارطاجوا ليا اللعيبات، وقولوا لهذا وقولوا هذا، وهذا يقول لذاك وذاك يقول لهذا. ايوا هنا ودي المشاهدين، صباحكم مبروك، الله يحفظكم. والاثنين اليوم سوق رب العالمين، سوق الصالحين، وسوق اللي عنده واللي ما عندوش. والله يسهل عليكم ويسهل على أمة محمد، والحمد لله يا رب العالمين. وكان نقول لكم واحد القصة، كنطول لكم شوية. عيطوا لي الناس، سي اسماعيل عيط ليا وبقيت فيه وما عرفتش، قال لي مسكين كطولي. الله يحفظو، يحفظ مينتو، ويحفظ لي باه، ويكمل عليه على داكشي اللي قال لي. تجي امو حبيبه، امي راه ما كايناش عندي، كاين عند خواتاتي في الرباط، وراه غادي تجي ان شاء الله وغدير الدعاء للمسلمين كاملين اولا، وغادي نديرو الدعاء لسيدنا، ومن بعد سيدنا للمغاربة كاملين داخل المغرب وخارج المغرب وداخل الوطن وخارج الوطن. والسي اسماعيل راه اللي قال واحد كيبقى خويا وكيبقى بن عمي، الله يحفظه والله يرعاه. قال لي راك كطولي خالتي كلثوم بزاف، علاش؟ قلت له ودي كانت عندي ظروف، مات ليا ولد خويا وكان عزيز عليا بزاف، وكتعرف العزاوات وكتعرف الانسان كيبغي يجي واسيك، ما يمكنش لك تصوري شي حاجة اللي ما كتصورش. والخاطر اصلا انا خاطري كضرني شوية، الا كنت مأثره كنعتزل شوية كنرجع، وانا ما خاصنيش نرجع الحمد لله. وكمل زات من وراها الوالدة فتحات مسكينه عوينتها، دابس معاها حتى مشيت. هذه الحمد لله داكشي كيبقى ظل لينا والمسلمين، وهذا هو ديال الامور. وكان جات عندي واحد الازمة انا ما غنقولهاش وغنخرجها، ما عنديش لي مشكل. جاو عندي الناس قداو من عندي وهربوا عليا، وكيف ما قلت لكم جاو عندي الناس. انا كيف ما راه فايته مشاركة معكم في الفيديو، كنت كنخدم ب 1200، كنت كنخدم ب 1300 مات المرحوم الله يرحمه، ونط تسلفت شوية الفلوس، سلفت ماشي عندي، تسلفت وجمعت عليها شوية داك التماره اللي كنت خدامه. وباش نكونوا واقعيين، درت خبيز ودرت واحد المويحيل وعدت كنبيع فيه خبيز. كيجوا الناس برانيين، كيجوا موالين الزيتون الزبير، كيجوا موالين العنب الزبير، كيجوا موالين المهم البحير كيبات، كيجوا من بلدان، كاين اللي يجي من حمر، كاين اللي يجي من اكادير، كاين اللي يجي من الرشيديه، كلهم وين جاي كيجي كيدير معايا يقول لي خالتي كلثوم توجدي لي 10 خبزات، هذا كيقول لي توجدي لي 20، هذا كيقول لي توجدي لي 3. كيجيو مايا ندور الدوحيده، درت زويته، درت شوية الحلوة، درت خربقت على القضية، عرفوني الناس عاد كيجيو يدوم عندي الحانوت. انا درتو دابا تقريبا نقول لكم 3 سنين، 3 سنين هي اللي في بالي واقيلا ولا ما عرفت، المهم 3 سنين غادي تكون. وجاو الناس تقداو من عندي وهربوا عليا. باش نكونوا واقعيين، انا بغيت هذا الفيديو يوصل الناس اللي كيتفرجوا فيا، لا لا بغيت يوصل الناس اللي مقديين من عندي، غير باش يعرفوا روسهم. انا راه جبتوا ليا شي مرحبا، ما جبتوش ليا مرحبا، انا غادي نتخلص. انا كنتخلص الحمد لله، كيخلص فيا الله سبحانه يتخلص. اقسم لك بالله كتمشي ليا، كيمشيو ليا جوج د الحوايج كيجوني 3، كتمشي ليا حاجة كيجوني 10. نهار الاربعاء كنخمم في الخميس، كنبغي نتسوق الخميس نزرت العظم، كنلقاش باش نتسوق. يا واش خميس نزرت العظم راه وليتي كديري 1000 درهم وما تجيش منه. والله العظيم الا كنمشي كنعد مول الدجاج، كناخذ طير تاع الدجاج ديال 800 ريال كنعطيه 400 ريال، كندوز عند الخضار كنتقدى 1000 ريال ديال الخضرة كنعطيه 600 ريال، تبقى لي 20 درهم. كندوز هنايا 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 ديك التقضيه كنبقى ندير لها بحال هكا. وأنا مني كدور السيمانة كترجع عند الطن خلصو نضيه، ترجع السوق الاخر 100% ما يكونش عندي 200 الخضرة. كاين المعقول، كاين الجد، كاينش بحال هكاك باش الانسان يدير لك رزقك ويغبر عليك حاجة عيب. انا مراة ضد راجل، انا مراة ضد راجل، نقول لك عطيني ايه، سلفني سلفني، نديو نغبر عليك لا، حقاش ها اللي ما خاصوش يتبدل وهو هذا. والناس اللي داو ليا ديك البركة انا مسامحاهم دنيا واخره، كنقول فيها للعالم. جابوا ليا شي مرحبا، ما جابوش ليا ديال اليتامى، وعرقانا عليه. و3 الصباح و4 الصباح كندخل في بانيو ديال العجينة. نتوما قولوا الله اعلم ما نهز رقبتي لا ظهري من اللور كيعود يخوي الماء، الماء كيتخوى. واليوم راني عجنت وخرجت، اش خرجت باغا البوطه جمدات ليا، وخرجت باغا نجيب الماء وضرباتني واحد النقصه هنا، والله الا دابا كنحس بها كتزدح. وما شكتش عليكم اود المشاهدين، وطالبه لكم النور، الله يحفظكم ويحفظ وليداتكم وينجح لكم وليداتكم. وبغيت يا ربي راه اللي بغيتو لوليداتي بغيتو المسلمين، واللي بغيت المسلمين بغيتو لوليداتي. يا ربي رزقكم البركة والزكاة، والحمد لله يا رب العالمين. وسمحوا لي ود المشاهدين في هاد القصة اللي شاركتها معكم راه شوية دايرة هكا، وانا غادي تفهموا خالتكم كلتو من الاخر. الروينه هادشي كله غادي نشطبو ان شاء الله. الشطابه ديالي غادي نقادها، وهي باقا جديدة، غادي نقادها الجباد ديال باش غنعاودها. وغادي ندوز الشطيبه من هنايا وندوزها من هنايا، نقي هادشي كله. وكيف ما قلت لكم هاني ديك الورقة ديال الزيتون جمعتها جبتها للبهيم، وكتبقى هذه حتى الوقت البرد عاد كنعطيها للبهيم. يعني ها الوقت الشتاء تعودي ساده عليهم تلقاي ما تعطيهم. يعني عندي هاد الخيشات هادو، عندي وحده راه باقا كاينه هي اللي حاطاها، وباقا الورقة عندي برا. ان شاء الله كاع غنشارك معكم اليوم هاد الروينه. خلاتها واحد البنية والبلبله. ها انا هادشي كاع كله غادي نشطبو ان شاء الله، وغادي نمشي نشارك معكم البهيمات فين كنخشيهم. البهيمة راه كنديرهم لهيه، كنديرهم هنا في هاد الزريبه هادي الحمراء كيف ما شفتوا. راه عطيتها هي ربيعات كتشوفوا، يا كنجي عاد بدا تشوف النعيجات هما هادو، هما شافوني جاو طلعوا عليا. ها هما يا كنخشيهم هنا وكنشدت ليهم ربيعات نخليهم ياكلوا. ها هما اللي بانوا لكم العواد هما هادو، ها هما كيف ما شفتوا كيبقاو هنا مستورين. غير شافوني كانوا ياكلوا في الربيعه، شافوني وبداو كيخرجوا، عزيز عليهم يسرحوا. دابا غادي نمشي نكمل. نحط فم الباب برا، نحط فم الباب برا ولا بديت هاد البلاصة هادي غادي نحيدها. هادشي اللي كنديرو في الخدمة ديالنا حنا في الدوار في العروبية، ماشي كنديرو ميمكنش ليك تنوضي ضروري ما نشطاش. هاد العريرين هذا هاي الدجاجة بغات تشدو ليا. هاني جمعت هاد العرام تا هو هذا، ها هو يا كيف ما شفتوا غنحيدهم. انا بعد ما جمعت المكاسه غادي هاد هذا هو كنخرج فيه المكاسه بالدوزه فيه كيف ما كيقولوا، كيقول لك البدوزه ما باقاش عندكم، لا باقا عندنا البدوزه، قال ما باقا. نخرج الرماد ونخرج هاد المكاسه اللي تحرتت من الارض وتقشقيشه وداكشي. باقا عندنا البدوزه غنشاركها معاكم، راه فايده نشاركها معاكم التشطاب. يعني هادشي انا اليوم وريتكم غير داكشي اللي كندير في داري. دابا هاد التشطيبه ماشي كنديرو كل نهار، يعني كنغبو يومين ثلاثة وكنشطبو، نغبو يومين ثلاثة نديرو التشطيبه للدار. شوية كتبان زوينة وغنشاركها معاكم وتشوفوها. غنهز الكاسه في هاد الدلو ونديها للبدوزه. هذا قروش قرجاه نقطعو الكاسه حاشاكم. والمهم هادشي اللي كندير الشطيبه هاني قديتها غنشاركها معاكم. هادي الشطابه كنجمع بها الكاسه، هذا نشطب بها الدار، يعني كندور بها الشطيبه كبيرة. هادي ديال البيت ديال الدوم كنجمعهم هنا وندخلهم مع الشمس، ومن بعد غادي نخرج نطحن الكاسه في البدوزه ونشاركها معاكم. انا غادي نمشي هي البدوزه ديالي فين كاينه، كنلوح فيها انا والوسي، نلوحو فيها القشقيشه والزبل حاشا وجهكم، الرماد ولا تراب ولا. اللي ما بقاش عنده البدوزه كطلعت طلعه. ايوا راه فين كنخون الكواسه. هنا كنخويها هذه البدوزه هي هذه، هاني شاركتها معكم اليوم. يوم من بعد غنشارك معكم تشوفوا النقاوه. ها نشوف تبارك الله كيولي يبان فم الباب. اش قلت لكم قبيل، عشقي دابا تدخلوا تفطري تاكلي البطبوط. ها غريسه خضرات فم الباب مشطب. يا شتي تبارك الله كعاد تبان الدنيا، عاد تبان نقية زوينة. هنايا شطبت ورشيت مويها كيف ما شفتوا. حتى الارض كتنوض في هاد شوية النشاف كتنوض الارض. المهم الحمد لله شد الدنيا كي واحد تبان نقية. شوف خالتكم قلت لهم واش نقية ولا ما نقية. ها بلاصة تفرح غنخبز الخبيزات ديالي نقيو زوين. ها شد الدنيا كيفاش عاد كتبان. وها خالتكم كلثوم الرحمانيه كتشارك معكم الشغل ديال الدار. وصلوا الغيبي وصل الحاضر. قول لي خالتي كلثوم دايرة قناة فرحانة كتشارك معنا الشغل ديال الدار. راه ما نقدرش ندير شي حاجة اللي ما مزياناش، راكم عارفين. او ناس الحق هاد العمر 50 عام فين باقي غادي، وزيد بلا 50 عام راه كاين اللي فايتها وقعد كي ها كيرجع وصافي. مرحبا. دابا دخلي تاكلي البطبوط، تاكلي اللي قسم الله. ها خالتكم كلثوم الرحمانيه كتشارك معاكم. النقاوه.